Bonjour mes élèves, نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. دونك هاد الفيديو ان شاء الله غنخصو باش ندوي على التلخيص اللي كنت صاوبت لكم. التلخيص راه غتلقاوه لتحت في الديسكريبسيون في لي كومونتير. في الاخر غنوريكم كيفاش تيليشارجيو بالنسبه للناس اللي ما كيعرفوش ما عندهمش هادشي ديال الانترنت وكذا. راه نوريكم كيفاش ديروا تيليشارجيو داك الفيشي. دونك فاش تيليشارجيه دير السيبر يا امبريميه ليك ولا سير عند السيبر ودخل غير لاباج عندي لاشين قول لي امبريمي لي هذاك الفيشي وخدم على هاد لافوي. دونك هاد الورقه فيها الريزومي ديال لا غرامير كامله، الحدود لونيتي 1 و 2 و 3 وفيها لا كونجوغاسيون. داكوغ فيها هاد الجوج هادي غير على سبيل الاستئناس، يعني انت فاش تاخدها قراها حاول تعقل بها حيت هي ملخصه فيها الدروس بالموجز كيف كنقولوا. حاول تعتمد عليها في المراجعه ديالك وضروري تمشي ترجع الدروس التمارين تشوف التمارين كيفاش كيتخدموا، حيت هنا غنعطيك غير الدرس الشرح ديالو، ولكن التطبيق راه عندك في الليفر. التطبيق غترجع لي زيكزيرسيس اللي صاوبتي باش تفهم مزيان لا لوسون. داكوغ دونك هنا في هذا الملخص في هذا الريزومي شنو غنلقاو؟ كاين درت غير لا غرامير و لا كونجوغاسيون، لورتوغراف ما درتوش، ما بقاش ليا الوقت بيان سور. الا بقى ليا الوقت وقديتو رانا نبارطاجي معكم تاو. دونك لا غرامير فيه لو بروميير la leçon la première leçon je m'excuse ديال la phrase nominale et la phrase verbale. donc كنا شفنا la phrase nominale. شنو قلنا على la phrase nominale؟ c'est la phrase qui ne contient pas de verbe, il ne contient pas un verbe، ما فيها حتى شي فعل، ما فيهاش le verbe. بحالاش عطيت des exemples: bonjour monsieur, quel beau jardin, quelle belle fleur. هاد les trois phrases ما فيهمش le verbe. donc هادي ce sont des phrases nominales نعقل عليهم بحال هكا. يطلب مني ندير une phrase nominale نعقل على وحده في هادو ونكتبها. la phrase verbale c'est la phrase qui contient un verbe. بحالاش les enfants lisent le verbe lire, lisant le texte. donc lise le texte. c'est un beau jardin, le verbe être c'est. la fille est belle, tiens عندي le verbe être. donc la phrase verbale c'est la phrase qui contient un verbe. غنساليو la grammaire غندوزو la conjugaison. la deuxième leçon كنا شفنا هو l'adjectif qualificatif, épithète et attribut. épithète كنا قلنا il est à côté du nom qualifié، يعني كي l'adjectif هو الوصف. دونك الوصف كيكون حدا الموصوف، بحال كنقولوا الطفل الجميل، الطفل جات حداها الجميل. دونك هذا هو épithète. épithète كيكون حدا الوصف كيكون حدا الموصوف. attribut كيكون séparé، دونك كيكون séparé avec un verbe، كيكون مفارق ما كيكونش حدا داك الموصوف. دونك الوصف كيكون بعيد على الموصوف وكيكون بيناتهم un verbe. donc هنا شنو قلت لكم؟ l'adjectif qualificatif épithète à côté du nom qualifié. عطيتكم exemple: je mange la pomme rouge. donc rouge هو الوصف، دونك هذا هو l'adjectif qualificatif. وكيفاش دير هنا épithète؟ علاش قلت épithète؟ لما قلت rouge قلتها la pomme. donc la pomme rouge ها هو هذا حدا هذا. donc c'est un nom, c'est un adjectif qualificatif épithète. عطيتكم un autre exemple: c'est une belle fleur. donc هنا عندي belle لما قلت belle الفلور. دونك بيل هو الوصف قلتها الفلور جات حداها. دونك هذا ابيتيت. دونك ادجكتيف كاليفيكاتيف ابيتيت. maintenant عندنا l'adjectif qualificatif attribut. قلنا l'adjectif qualificatif et le nom qualifié sont séparés par un verbe، مفروقين بواحد لو فيرب. وهاد لو فيرب كيكون واحد من هاد الخمسه: être, paraître, sembler, devenir, rester. بحالاش عطيتكم exemple: mon père semble malade. mon père le verbe هو semble كاين مع هادو و malade. دونك لما قلت malade قلتها mon père. هذا وهذا كيبان لي بيناتهم un verbe. دونك هذا c'est un adjectif qualificatif attribut. la fille est le verbe jolie. لما قلت jolie قلتها la fille وشنو كاين بيناتهم un verbe. دونك هذا c'est un adjectif qualificatif attribut. دونك l'adjectif ديما كيكون وصف، عقلوا عليها. يا اما الا كانوا لي كولور راه كاع لي كولور كنستعملوهم في لي زادجيكتيف، ولا جولي، بيل، مالاد، heureux، كونطون، تريست، هادو كنوصفوا بهم. لا troisième leçon كان عندنا هو لا pronominalisation دي كومبليمون. دونك كومبليمون دوبجي ديريكت اي انديريكت. هنا سيباريتهم. دونك فاش كيكون عندي ان كومبليمون دوبجي ديريكت وكطلبوا مني في لا كيسيون ils me disent مثلا remplace le complément d'objet par un pronom. دونك كيقول لي remplace، كنقرا ديك remplace خصني نلقى بعد هذا. الا لقيت الكومبليمون دوبجي ديريكت
كنغومبلاسي باش بلو لا لي او بيان ال apostrophe. كنستعمل هادو على حساب لو نون اللي عندي. مثلا جو مانج اون بوم، كنقول لو فيرب هو هذا جو مانج كوا، دونك اون بوم. اون بوم هو لو كومبليمون دوبجي ديريكت. داكوغ. هنا راه وريتكم لا ميثود، رجعوا للدرس اللي شرحت فيه لا برونوميناليزاسيون غتفهموا الدرس مزيان. دونك انا غندوي غير زعما ندوي بعجاله باش دغيا نساليو الفيديو ما نطولوش. دونك جو مانج اون بوم، كنشوف هنا اون بوم سي ان نون فيمينا فيها اون، و اون بحال كنقول اون في راه هي لا في. دونك باش نغومبلاسي هاد اون بوم غنغومبلاسيها بلا. دونك هاد لا فين كدار افون لو فيرب، قبل من لو فيرب. دونك جو لا مانج. عطيتكم un autre exemple. Sarah fabrique des tartes. Donc regardez ici, le verbe boire fabrique. Donc Sarah fabrique quoi? Sarah fabrique quoi? Elle fabrique des tartes. Donc هذا هو le complément d'objet direct. وهنا كنشوف elle est au pluriel. Donc beaucoup de tartes, بزاف. Donc هنا باش remplacer des tartes par le pronom les. شوفي غندير les avant le verbe. Sarah les fabrique. وانا ساليت هذا. هنا كاينه واحد لا غومارك. الا كانت عندي جو دوا باغ اكزومبل جو دوا ريسبكتي، دونك راه فاش كندير لا برونوميناليزاسيون هذيك لا ولا وحده من هادو راه كنديرها من بعد ديك جو دوا لي ريسبكتي ولا جو دوا لو ريسبكت. دونك جو دوا او المهم جو دوا ريسبكتي. وكاينه واحده اخرى تنتفكرها ونقولها لكم il faut ديك il faut. دونك il faut ريسبكتي مثلا لي ديمينو ولا لي بروفيسور. il faut كندير il faut عاد كندير لي ريسبكت. المهم الا ما تحطاتش راه كنطبق عادي. غير فاش كتكون جو دوا ولا il faut كنديرها من بعد ديك جو دوا عاد كندير هاد وحده من هادو ولا il faut عاد كندير وحده من هادو وكنكتب لا فراز. كومبليمون دوبجي انديريكت كنغومبلاسيو بلوي الا كان عندي ان سول بيرسون كندوي على شخص واحد. لور الا كانوا بوكو دو بيرسون بزاف ديال الناس. اون و ايغريك كنستعملوهم لي شوز وقلال فاش كنحطو هادو. انا هنا عطيتكم لي زيكزامبل غير ديال هاد الجوج حيت هما اللي كيكونوا عندي بزاف. جو بارل ا مون فرير. دونك جو بارل ا كي. شوف ديما في كومبليمون دوبجي انديريكت كتكون عندي ديك ا اكسون ولا دو، كتكون ا اكسون ولا دو. دونك هنا جو بارل ا كي ا مون فرير. ا مون فرير كومبليمون دوبجي انديريكت شحال من واحد عندي هنا ان سول. دونك كنستعمل لوي. دونك فين كندير لوي افون لو فيرب قبل من لو فيرب. دونك جو لوي بارل. في الثانيه سيت image appartient à mes amis. À mes amis, beaucoup de personnes ont remplacé leur. Fin dira قبل من le verbe ou appartient. Donc cette image leur appartient. Comme ça, on a terminé avec cette leçon. Maintenant, on va passer à la quatrième leçon, اللي كان عندي في la grammaire, اللي هو la phrase interrogative. تكلمنا عليه قلنا la phrase interrogative c'est une question. كتنقسم لجوج. كاينين دو تيب ديال لا فراز انتروغاتيف، كاينه توتال وكاينه بارسيال. لا فراز انتروغاتيف توتال هي اللي كنجاوب عليها بوي ولا نو. دونك لا فراز انتروغاتيف توتال اون ريبون باغ وي ولا نو. عطيت دي زيكزامبل كيكونوا جوج الحالات ديما. اسكو ديما تبان لي اسكو راه كنقول اسو بحال هنا اسكو tu parles à ton père. اش غتقول لي؟ وي ولا non. Oui, je parle à mon père. Non, je ne parle pas à mon père. Donc, نجاوب oui ولا non. Donc, هذه interrogative total. Total هي اللي كنجاوب عليها oui ولا non. وكندير ثاني افيف وكنقلب لو برونون بيرسونيل مع لو فيرب. دونك انت ديما فاش تقرا السؤال الا بان لك غنجاوب oui ولا non كنقول هذه interrogative total. Interrogative partiel on répond par un mot. بحالاش كتستعمل بعدا وحده من هذوك لي مو ديال اللي كنستعملو في لي كيسيون. راه حطيتهم في الفيديو ديال لا لوسون، حطيتهم لكم تقريبا اللي كاينين حتى ترجعوا للفيديو تشوفوه. دونك عندنا بحال مثلا كو فيت فو. اش كدير كو فيت فو؟ في لا ريبونس فوز الي مو دير جو جيكري لا لوسون. ما كنقولش وي ولا نو، ما كنجاوبش وي ولا نو. هنا كنجاوب بجمله ولا بكلمه. جيكري اكتب. دونك هذه سي اون فراز انتروغاتيف بارسيال. Comment vas-tu? Il a dit comment vas-tu? Il a dit je vais bien مثلا. Je vais bien. أنا مزيان. Donc هذه هي بارسيال. هادشي اللي كاين في لا لوسون ديال هذا. أنا كنشرح لكم، أنا كنعاود نقول كنشرح غير الدرس بصفة عامة. خصكم ترجعوا للتمارين وتشوفوا كيفاش كيتخدموا لي كيسيون
حيت هنا اش كيطلب مني دي فوا كيعطيني اون فراز وكيقول ديكلاراتيف عادي مثلا لو غارسون مونج لا بوم كيقول لك هذيك لا فراز رجع لي على شكل كيسيون شنو تكون تقول فيها كي مونج لا بوم ولا كو مونج لو غارسون ولا لو غارسون مونج كوا دونك هادوك رجعوا ليكزيرسيس وشوفوا كيفاش كنصاوبهم وفي الفيديو راني كدويت على في لا فراز انتروغاتيف توتال درت واحد الفيديو ملخص كيفاش كندير الكيسيون كيفاش كنجاوب عليه بقى لي هاد لا لوسون دونك انتبهوا معايا في هذا كاين في لونيتي 3 لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف هذا يقد يكون عندكم في الدوره الاولى في الامتحان حتى هو سي تري سامبل ساهل بزاف يلا حطيت الفيديو ديالو شرحته بسيط افيرماتيف هنا كان عندي انا كتبت لا فراز افيرماتيف ولا فراز نيجاتيف في لا لوسون مكتوب لا نيغاسيون ياك شنو هي لا فراز افيرماتيف كنت قلت لكم هي لا فراز كون فو دير افيك ال وي مثلا لو غارسون مونج لا بوم الطفل ياكل التفاح نيجاتيف هي كندير الرفض العكس ديالها لا بحال كنقول لو غارسون نو مونج با لا بوم هنا كتبت غير بعجاله شنو هما هادو ولكن راه كنت شرحتهم غير باش يكفيني في لافي ما بقاش لي فينا نزيد لكم هادي شنو كنستعمل فيها دونك هنا بغينا ندوي عليها جو مونج لا سالاد هاي فراز افيرماتيف جو مونج لا سالاد كناكل شلاضه دونك جو مونج لا سالاد افيرماتيف فاش كنبغي نرجع نيجاتيف اش كندير قلنا كنشوفوا لو فيرب وهاد لو فيرب كان اونكادري وكنأطروه كنديروا ليه قبل منه نو ومن بعد منه با نو با دونك اش كتولي جو نو مونج با لا سالاد كنستعمل نو با نو جامي نو ريان نو بيرسون نو بلو هادو هما اللي كيكونوا عندي هادو هما اللي كيكونوا ديما تبان لي دوك نو ولو فيرب عاد كاينه با ولا بلو ولا جامي هادي كنسميوها نيجاتيف كيعطيوني مثلا لو غارسون بريبار لا لوسون où est le verbe donc هنا phrase affirmative le verbe هو prépare فاش كنبغي نرجع نيجاتيف كندخل عليها هادي نقول le garçon ne prépare pas la leçon le garçon ne prépare pas la leçon هذا هو الظرف ديال la phrase affirmative la phrase négative donc la négation en cas général سالينا مع la grammaire ندوزو la conjugaison دريا donc la conjugaison elle est très simple الا فهمت الا حفظت هادو حفظت لا تيرمينيزون وفهمت القاعده اللي كندير غيجيني داكشي ساهل دونك شنو عندي في لا كونجوغازون لو بريزون هو الاول كنتو شفتوه لو بريزون كيخصنا نعقل على تيرمينيزون او اس او ان اس او زد او ان تي الا عطاوني فيرب دو بروميير جروب كنحيد لي او ار وكنحط بلاصتو وحده من هادو على حساب لو برونون بيرسونيل اللي عندي الا كانت عندي جو في مارشي شنو ولات هاد او ار ولات او tu ولات ES tu marches il ou elle ou on كندير marche avec E nous ONS vous EZ il avec S ENT deuxième groupe بحال verbe finir كيسالب ER كنحيدو ER وكندير بلاصتها هاد لا terminaison donc qu'est-ce qu'il devient dans ce verbe là je finis avec IS tu finis avec IS il ou elle ou on finit avec IT nous finissons I2S ONS vous finissez I2S EZ il avec S donc ils finissent donc I2S ENT هنا عطيتكم لي فيرب دو بروميير جروب دوزيام جروب ما حطيتش ديال تروازيام جروب علاش تروازيام جروب كيخصكم تحفظوا لي فيرب اللي كنستعملوا بزاف بحال دير فير بوفوار الي هادو كيتحفظوا ما الا جيت نكتبهم هنا ما عندهمش شي ريغل هاد الاول والثاني بروميير جروب ودوزيام جروب ils ont un règle à faire donc on met quelques donc كنطبق عليهم كلشي باش ما نبقاش ندخل ونخرج في الهضره دونك كنطبق عليهم نفس القاعده كاملين ولكن في التروازيام جروب لا التروازيام جروب جو دوا ميموريزي لو فيرب خصني نحفظ هذاك لو فيرب نحفظو كيفاش كيتكتب هو كتكون فيهم واحد لا ريغل ولكن في بعض الافعال بحالاش كاينين دي فيرب اللي كتكون فيهم اس اس تي او ان اس او زد او ان تي بحال فيرب فير جو في tu fais il fait nous faisons vous كتولي vous faites ils font donc ندوزو l'imparfait في l'imparfait la terminaison هي هادي اش كنا قلنا الا كان عندي ان فيرب دو بروميير جروب كنحيدو ديك او ار وكندير بلاصتها هادي جو مارشي tu marchais il marchait الا كان عندي فيرب دو دوزيام جروب on garde on enlève ir et on garde i2s كنخليو i2s وكنزيد عليها ais بحال جو finissais tu finissais il finissait كنخلي i2s عاد كندير هاد لا تيرمينيزون
دونك هنا كيف ما شفتوا عاوتاني حطيت فيرب دو بروميير جروب دوزيام جروب. لي فيرب دو تروازيام جروب انا حطيتهم، هادو حفظوهم مزيان، هادو تكون فيهم شي حاجه حفظتهم غنعقل عليهم. في لو فيرب اتر اش كندير في لامبارفي كتولي ايتي جيتي افيك ايات. avoir كتولي افي. dire كتولي ديزي. faire faisait. prendre prenez. écrire écrivait. voir voyez. pouvoir pouvait. هادو الا عقلت عليهم راه نعرف نصرفهم في لامبارفي. هادو هما ديال troisième groupe qu'on utilise beaucoup. عندي le passé composé. حسيت براسي طولت في الفيديو. donc pour le passé composé on a dit il est composé de l'auxiliaire être et avoir plus le participe passé. يعني le verbe être ولا avoir في le présent وكنزيد عليه le participe passé. في le participe passé il a qu'un verbe du premier groupe. اش كندير هاد er كنحيدها وكندير او accent. il a qu'un verbe du deuxième groupe كنحيد r وكنخلي اي كتولي فيني. صافي. دابا شنو بقى خصني نعرف اين اوكسيلير كنستعمل. هما لي فيرب اللي كنستعمل معاهم لوكسيلير اتر. aller partir arriver نعقل عليهم بحال aller هي partir donc aller مشى partir مشى arriver وصل. venir entrer sortir entrer l'axe ديال sortir rester monter l'axe ديال descendre tomber naître mourir retourner. donc هادو كيمشيو بلوكسيلير اتر. وفي لوكسيلير اتر راه كندير لاكور بحالاش هاهي je suis entré tu es entré il est entré elle. شوفوا معايا elle درت لاكور زدت او ديال الفيمينا. nous sommes entrés زدت لا اس ديال البلوريال. vous êtes entrés زدت لا اس ديال البلوريال. ils sont درت اس و elle مع فيمينا درت او اس. او ديال الفيمينا اس ديال البلوريال. دونك انا حطيت لكم بروميير جروب دوزيام جروب. شوفوا معايا هنا حطيت لكم تروازيام جروب. عطيت لكم غير لو بارتيسيب باسي يعني فوار ما كاينش مع هادو. دونك كيمشي مع لوكسيلير افوار. اش كنقول جي وكنقول جي فو. voir كتولي فو. faire كتولي في جي في. avoir كتولي eu j'ai eu. lire كتولي lu j'ai lu tu as lu elle a lu. donc بحال هكا في لو باسي كومبوز. pouvoir pu naître né. naître كاين هنايا ها هو. اش نقول في هاد الحاله je suis né tu es né il est né elle est né وغتزاد لها او ديال الفيمينا حيت elle. دونك ردوا البال فاش يكون عندي اوكسيلير اتر راني كنزيد ديك او ديال الفيمينا و اس ديال بلوريال. اوكسيلير افوار ما كاينش مشكل. هادشي اللي كاين بالنسبه لو باسي كومبوزي. ختمتها لكم هنا بلو فيتور. هنا ما درتش لونيتي 3. لونيتي 3 كان فيها لامبيراتيف يلا شرحت لا لوسون في واحد الفيديو. دونك ما درتش لكم لامبيراتيف بحكم ان لافي عمرات داكشي علاش. وي بون لو فيتور. دونك لو فيتور اش كندير اون غارد لانفينيتيف اون اجوت لا تيرمينيزون. On garde l'infinitif pour les verbes du premier groupe ou deuxième groupe. troisième groupe عندهم قاعدة خصني نحفظهم. المهم غيخرجوا لكم العقل مي المهم انا نحفظ بعدا البازيك ما نمشيش براسي خاوي نمشي براسي في شي حاجة. إلا عطاني ان فيرب دو بروميير جروب بحال مارشي كنخلي مارشي كنخلي ديك او ار وكنزيد عليها اي. دونك سي لا تيرمينيزون اي ا اس ا او ان اس او زد او ان تي. صافي هادشي اللي كاين. في troisième groupe عطيتكم دي فيرب كيفاش كيوليو بحال voir كتولي je verrai faire ferai aller j'irai avoir aurai j'aurai. هادي كاملين درتهم في جي. فهادي فتو راه كنحيد غير ديك اي وكنعوضها با اس. هنا كنحيد اي وكنعوضها با اس. دونك devenir deviendrai lire lirai. هادشي اللي كاين. دونك ان شاء الله انا نشوف نحط لكم هذا دابا في الديسكريبسيون. غندير فيديو في الاخر نوريكم كيفاش تيليشارجيو الفيشي. وكيف ما قلت لكم قبل ما هذا دابا انا شرحته انت ضروري خص تكون عندك الورقه ديالك وتقرا فيها وتراجع فيها. ونتمنى ان شاء الله التوفيق للجميع والله يعاونكم والله يوفقكم كاملين. باش تيليشارجيو الفيشي اللي خليت لكم غتكليكي هنا غتنزل غتلقى واحد الملخص الدروس. هذاك اللين تكليكي عليه غيطلع لك هاد لاباج صافي ودير داونلود وتيليشارجيه. دونك ملي تيليشارجيه مول السيبر ولا المهم مول السيبر اللي حداكم غتعطيه يا اما توريه الفيديو تقول ليه تيليشارجي لك هذاك اللين ها هو الفيشي يا اما المهم شوف انت كيفاش دير تامبريمي باش تخدم به. فهمتي شنو بغيت نقول لكم. دونك هادشي اللي كاين. نتمنى لكم التوفيق
والله يعاونكم كاملين.